والله هشكره على اللي هو بيعمله لنا دوت، واشكره اللي هو يعني مش عارفه يعني كلمه شكرك شويه عليه. يعني هو 300 و100 جنيه على البتاع دوت، على التومين، بطاقه التومين، على حاجات كتيره، حاجات كتيره الواحد مش عارف يعدها، اللي هو بيعمل حاجات مهوله. كفايه الشقه بتاع الشباب، الشقة بتاعت الشباب كفاية، وقف جنب الغلابة، وقف جنب الناس، وقف مش عارف يعني. الواحد بيذكر حاجات كتيرة قوي، حاجات جميلة، حاجات حلوة اللي هو بيعملها.